سلام الله عليكم، تحياتي لكم جميعا. معكم الدكتور محمود السوس من كندا، تحياتي لكم. الإمساك المزمن الإمساك المزمن يؤدي إلى الكثير من المشاكل، مش فقط عملية صعوبة في الإخراج، وهذه الصعوبة في إخراج هذه الفضلات من الجهاز الهضمي تؤدي إلى مشاكل امتصاص المعادن وامتصاص الفيتامينات، مشاكل في الكبد، مشاكل في الكلية، مشاكل في الجهاز العصبي، مشاكل في الدماغ، مشاكل نقص معادن ونقص فيتامينات ونقص أملاح في الجسم بسبب عدم الامتصاص. المعدة باب الداء وباب الدواء. المعدة المقصود فيها الجهاز الهضمي كامل، ابتداء من الفم، مضغ الطعام، لسه قبل الفم، ابتداء من عملية الشم اللي هي بتجهز الجهاز الهضمي لإفراز الأنزيمات الهاضمة. بعد الشم بيجي عندنا المضغ يعتبر أساسي في عملية مضغ الطعام عن طريق الأنزيمات اللي في اللعاب. بعدين المعدة بتعمل عن طريق أحماض المعدة على هضم الطعام وتفتيت الشحوم وتفتيت البروتينات. وعملية الهضم الرئيسية بتكون في الأمعاء الدقيقة. الأمعاء الدقيقة اللي هي 6 أمتار تقريبا من عضلات بتضلها تتحرك بطريقة حلزونية، وبتكون باتجاه من الأعلى للأسفل، من الأعلى للأسفل، من الأعلى للأسفل، 6 أمتار. هذه الأمعاء الدقيقة، في بداية الأمعاء الدقيقة في عندنا البنكرياس وفي عندنا المرارة. المرارة بتنزل العصارة الصفراء لتحطيم وتفتيت الشحوم والزيوت والبروتينات. وكمان بتيجي عندنا البنكرياس، قناة البنكرياس اللي هي بتكون متواصلة مع قناة المرارة، والأنزيمات اللي بتنزل من البنكرياس ومن المرارة بتعمل عملية الهضم. يعني 90% من الهضم تقريبا بيكون موجود في الأمعاء الدقيقة. بعد الأمعاء الدقيقة بتيجي الأمعاء الدقيقة بتتصل في الكولون أو الأمعاء الغليظة. الأمعاء الغليظة اللي بتكون أوسع، بتكون بطبقات داخلية بتعمل على عملية شعيرات داخلية بتعمل عملية الامتصاص. وهذه الشعيرات وهذا الكولون بيكون اشي صاعد، بتبلش في البداية عندنا في ملتقى الأمعاء الدقيقة والكولون، بتكون عمل الزايدة اللي هي عبارة عن كيس يوجد فيه إفرازات معينة لتجديد البيو اللي موجود عندنا والبكتيريا الجيد اللي موجود في الأمعاء في حال فقدناه، وجزء من الجهاز المناعي الزايدة. بعدين تيجي الكولون اللي هو بيشكل من عضلات. هذه العضلات الأنابيب العضلية الحلزونية اللي بتكون شغالة طول الوقت بحركات حلزونية، اللي تطلع الطعام تجيبه على الكولون المعترض وتنزله على الكولون النازل بشكل متتالي. وفي نهاية عملية الكولون بتكون عندنا المستقيم، وفي نهاية المستقيم اللي هي فتحة الشرج اللي هي مسيطر عليها من عضلات بتعمل على تسكير أو تفتيح هذه العملية. كل العضلات هذه اللي بتشكل الكولون واللي بتحرك بطريقة متواصلة بيوصلها نهايات عصبية من الجهاز السمبثاوي والجهاز الباراسمبثاوي، الودي والغير ودي. الجهاز السمبثاوي بيخرج من النخاع الشوكي من المنطقة الصدرية والمنطقة القطنية، والجهاز الباراسمبثاوي اللي هو الأساس فيه اللي هي العصب الحائر اللي بيجي من جذع الدماغ وبمر وبغذي كل مناطق الأمعاء والكولون والرئتين والكلية والكبد، بحيث انه يعمل عملية تهدئة. فهي بالنسبة للتغذية العصبية. وما ننسى كمان انه في عندنا دورة دموية كبيرة من شرايين ومن أوردة محيطة في هالأمعاء هذه ومحيطة في الكولون، اللي المواد اللي يوم تمتص تدخل على مجرى الدورة الدموية وتروح للكبد في دورة دموية للكبد. يعني أي شيء بيخرج من الأمعاء عن طريق الدورة الدموية بيروح للكبد، ومن هون بتيجي المشاكل التشحمات في الكبد وكذا، لأنه هذه المواد بتكون ملوثة. الإمساك المقصود فيه إنه عدم الذهاب للحمام أكثر من 2-3 يوم. الوضع الطبيعي من مرة ل3 مرات في اليوم
هذا الإنسان الجيد اللي بيهضم كويس، اللي باخذ مأكولات خفيفة، اللي بيشرب شوربات، ممكن يعملها مرة أو مرتين في اليوم، يعني أقل شيء. إذا زاد الموضوع عن 3 أيام بدون ما نروح على الحمام، في هون بنحكي عن إمساك مزمن، بيكون عادة موجود عند الناس الكبار بالسن، عند الناس اللي عندهم مشاكل عصبية، اللي عندهم مشاكل دماغية زي الباركنسون ديزيز، زي الجلطات الدماغية، زي الفايبرومالجيا، زي الأمراض العصبية الثانية، أو الناس اللي بيكون لسبب أو لآخر مقعدين ما بيقدروا يتحركوا، الكبار بالسن، ضعف في العضلات هذه، ضعف بالأعصاب، فعملية الهضم وعملية الإخراج بتكون ضعيفة. ماشي، كيف أنا بدي أواقع حالي من هذه العملية وسرع من عملية الإخراج؟ قبل كل شيء ضروري إن نعمل عملية تنظيفات داخلية للجهاز الهضمي. التنظيفات الداخلية ولو مرة بالأسبوع بدنا ننظف أول بأول، ما بدنا نسمح لأي فضلات إنها تتراكم لفترة طويلة. تراكمها معناته تعفنها، تراكمها معناته منع إفراز وتجهيز هرمونات وأنزيمات وفيتامينات رئيسية تنتج في الأمعاء الغليظة وفي الكولون. من أهمها السيروتونين، من أهمها فيتامين بي 12. يعني كل هذه الفيتامينات إذا كان الكولون غير صحي، في هذه الحالة إحنا بنشعر إنه مش موجود عندنا الفيتامينات، حالتنا النفسية بتكون سيئة، عدم تركيز، وضعنا النفسي بتكون سيء، في عنا مشاكل بالأعصاب، في عنا مشاكل نقص حديد، في عنا مشاكل في نقص كل هاي المعادن، والسبب إنه عدم إفراز وعدم تصنيع وعدم توصيل بسبب المشاكل اللي في منطقة الكولون. العلاج أول شيء بدنا ننظف عن طريق مشروبات المياه. بنضيف عليها 2-3 من الليمون، نص حبة ليمون، بنضيف عليها ملعقتين من الملح، ناخذ لنا كاسة لكاستين مرة بالأسبوع، نشربهن مع بعض بشكل فاتر. وفي هاي الحالة بعد ما نشرب المياه هذه مع الأملاح مع الليمون، وإذا بتكون فعالية أفضل حطوا عليها ملعقتين من الخل، اشربوها، وحطوا عليها ممكن ملعقتين زيت زيتون، هذا عشان يسلك أكثر. وبنشرب هذه الكاستين مرة واحدة، يعني خلال 10 دقائق بنشرب الكاستين هدول، وبنروح لنا مشوار، بنهرول شوية، بنتحرك. ففي هاي الحالة الأملاح مع الخل مع الليمون مع زيت الزيتون اللي هو مع المياه بيكون الزيت بيكون سطحي، يعني المياه بتدخل والزيوت بتضلها لبرا، عملية تحفيز قوي لإفراز العصارة الصفراء والإفراز الإنزيمات اللي من البنكرياس في العصارة. لما شموا ريحة الزيوت هذه، لأنه وظيفتهم أن يهضموا الدهون، فساعتها بنسلك عمل المرارة وبنسلك عمل غدة البنكرياس لإفراز العصارة والأنزيمات الهاضمة. فهذه العملية بتخلينا نروح على الحمام خلال نص ساعة بعد عملية المشي أو الهرولة. لازم يكون موضوع الحركة في النص دائما، لازم. بدون حركة ما في تسريع في عمل العضلات. واحنا حطينا الليمون وحطينا الملح، لأنه الملح بحفز العضلات، بحفز الأعصاب إنها تشتغل. فالحركة هذه اللي في الأمعاء واللي في القولون، لما ناخذ الأملاح هذه بنصير نسمعها، بتصير تزيد، بتصير طقطقات وأصوات تحدث في المعدة نتيجة تسريع من عمل الأمعاء والقولون. هاي أول شغلة. ثاني شغلة، إذا بدكم تنظفوا القولون، إذا بدكم تشربوا، أول شيء نشرب لنا كاسة مياه عادية بدون أي شيء. بعدين ناخذ لنا سلطة من أي الخضروات الخضراء، خيار، ذرة، بقدونس، ونحط عليها طحينية كزيوت، زيت السمسم، ونحط عليها الليمون، ونحط عليها ملعقة من الخل. هاي السلطة وبناكلها. هلا السلطة حتقعد لها نص ساعة لساعة في المعدة لعملية الهضم قبل ما تنزل على الأمعاء الدقيقة. بعد عملية أكل السلطة هذه بنبقى مجهزين شوربة لحوم،
اللي بدنا بدنا دهون كويسه، وده على السلطه اذا بتضيفوا الافوكادو كويس كتير، بتضيفوا زيت زيتون كويس كتير، هذا كله تليينات. وبنشرب لنا كأس أو كأسين من هذه الشوربة اللي بنبقى مجهزينها، شوربة اللحوم، وبنحط عليها الكركم، بنحط عليها الزنجبيل، بنحط عليها النعنع، بنحط عليها الفلفل الأسود، هذا بنشط عملية الامتصاص وعملية عمل العضلات. وبنشرب هذه الشوربة ونفس المبدأ. وإذا بتحطوا على السلطة ثومة او بصل بيكون كويس. ثومي بصل معناته بدي غازات، الغازات كويسه قوه دافعه اكثر لهذا المحلول مع السلطه. يعني وجود الغازات ضروري، هذا حيساعدنا في تسريع عمليه الاخراج. احنا بدنا طاقه، بدنا قوه دفع اكثر من الغازات هاي، والغازات دائما بتساعدنا على عمليه الاخراج. وبعد ما نشرب هالكاستين من الشوربة بعد السلطة، في هاي الحالة بنروح نتمشى. المشي والحركة ضرورية جدا في تحريك كل العضلات، مش بس عضلات القولون والمعدة والأمعاء الدقيقة، كمان العضلات القابضة هذه في فتحة الشرج اللي هي متصلة في تغذية عصبية، وهي عضلات في الحوض. عضلات الحوض كلها لازم تتحرك. فعملية المشي بالمكان هذا حيسرع كثير في تحريك الحوض، حركات التوائية، حركات طلوعا نزولا. هاي العضلات كلها في العمود الفقري في المناطق الباطنية حتتحرك أفضل. وفي هاي الحالة ما بضل علينا إلا نروح على الحمام، ناخذ وضعية القرفصاء لأنها أفضل وضعية للإخراج. وضعية القرفصاء اللي هي القعدة العربية أو الحمام العربي على الأرض. إذا تعذر وجود هذا الحمام، في هاي الحالة بدنا نقعد على القعادة الفرنجية ونرفع جرينا على شيء عالي، اللي نكون في وضعية رافعين جرينا لفوق وفي زاوية بالحوض تقريبا 45 درجة. هاي أفضل زاوية وأفضل قعدة لتسريع من عملية الإخراج. ومع وجودنا في الوضعية هذه بدنا نرفع راسنا لفوق، بدنا ناخذ شهيق، ناخذ زفير، ناخذ شهيق، ناخذ زفير. هذا حيفعل العصب الحائر، هذا حيفعل العصب الحائر اللي حيعمل استرخاء ويزيل هالانقباضات هذه. واذا بدكم تسرعوا اكثر افتحوا الحنفيه شويه، تنزل شويه مي، هذا بعطي صوت المياه نفسه بحفز العصب الحائر وبيعمل عمليه استرخاء. في هاي الحاله بجرب 5 دقائق، ما زبطت معي برد بقوم، ما بضلني في الحمام، ممنوع اخذ التلفون على الحمام، ممنوع اخذ جرايد، ممنوع اعمل شيء. الحمام موجود لعملية الراحة للاسترخاء، ولازم اركز في عملية الاخراج لانها عملية مهمة. في هاي الحالة 5 دقائق ما زبطت بروح وبعمل لي مشوار، او بوقف في الحمام وبهرول في المكان لمدة 2 3 بعمل عملية اني انزل لتحت ولفوق، لتحت ولفوق، حركات، ارفع جري لفوق قد ما اقدر، ارفع الركبه قد ما اقدر لفوق، في حركات في المكان. وبرد بعد 5 دقائق برد، بحاول، بس مش اضلني قاعد نص ساعه وانا اضغط على حالي، هذا ما بيمشي، هذا بيسبب مشاكل كثيره. في هاي العمليه احنا بنتخلص من هالامساك المزمن هذا. وفي هاي الحاله بصير اتجنب المأكولات اللي فيها الجامدة أو المأكولات اللي بتحتوي على مثلا الحمص، الفلافل، الشغلات هذه اللي بتعمل غازات كثيرة وبتعمل تلبكات في الأمعاء. وبركز لي على الشوربات هذه، لازم تكون في نظامي الغذائي مرة أو مرتين في اليوم لازم أشرب شوربات خضار، شوربات لحوم، شوربات عدس، اي شيء، بس المهم يكون على شكل شوربات. المياه الساخنة او الشاي مع الاعشاب، نعناع، زعتر، بابونج، ينسون، كمون، ريحان، هذه كلها المشروبات بتساعد وبتخفف الغازات وبتساعد على الاخراج، لانه الغازات مشكلة كبيرة. والغازات زي ما بتعرف دائما بتطلع لفوق. يعني اذا كان في عندنا غازات، الغازات
بتتجمع يا اما بزاويه القولون من ناحيه الشمال يا اما من زاويه القولون من ناحيه اليمين، وانتفاخ القولون هذا حيعمل ضيق نفس، حيأثر على عمليه التنفس، ما تنفسناش كويس، في الحاله اكسجين ما بيدخل بشكل كويس، وثاني اكسيد الكربون ما بيطلع. اذا صار احتقانات في القولون في هاي الحاله السموم كلها وين بدها تروح؟ بدها تروح على الكبد، وهذا يعملنا وحيبلش يعمل لنا مشاكل في الكبد، مشاكل في الكليه، مشاكل في البراز، مشاكل في البول، مشاكل دماغيه، مشاكل عدم تركيز، كلها بسبب عدم الاخراج. فاحنا نريح راسنا ونريح دماغنا ونريح معدتنا ونخرج ونرتاح، وعشان هيك بيقولوا له بيت الراحه، لانه عن جد راحه. يعني اذا ما ارتحنا بالطريقه هذه كيف بدنا نرتاح واحنا مش عارفين نخرج هالطعام اللي وجوده لفترات طويلة في القولون حيعمل عملية تخمر أكثر، وحيعمل عملية بكتيريا أكثر، ويقتل البكتيريا النافعة في القولون، ويعمل المضار الصحية كثيرة. وما تنسوا انه الانتفاخات اللي في القولون هي اساسيه وحتساعد كثير على زياده مشاكل المشاكل التناسليه، حتعمل على زياده مشاكل البروستاتا اذا حدا عنده بروستاتا، حتعمل على زياده الام العمود الفقري، الام الظهر اللي اساسي في العلاج تاعها ان نفرغ اول باول ونشيل الغازات، لان يعني ما تنسوا انه كلها منطقه متكامله، يعني ما بنقدر نفصل الغازات هذه عن المشاكل الباطنية الثانية. وما تنسوا كمان مشاكل الانتفاخات اللي في الرجلين، لأنه أي انتفاخات في المنطقة الباطنية بده يعمل تضيق في الأوردة، الأوردة اللي حتطلع من الرجلين للكبد وللقلب. في هاي الحالة حيصير في عنا تنفخات وحيصير في عنا مشاكل ومشاكل عصبية، لأن في عنا غازات وفي عنا امساك ومش قادرين نطلع بالطريقه الصحيحه. وخذوا مبدا المشي. المشي افضل رياضه واسهل رياضه ممكن تسووها لتنشيط هاي العضلات، سواء عضلات القولون او العضلات الباطنيه في داخل الحوض اللي مسؤوله عن تسريع عمليه الاخراج. فامشوا، اتحركوا. اذا واحد ما بيقدر يمشي خذوا مبدا انكم بتناموا على الارض، ترفعوا جريكم لفوق. هاي رفعة الرجلين ولو 10 دقائق لناس بيعانوا من مشاكل باطنية، هذه حتزيد الضغط الداخلي للدورة الدموية في المنطقة الباطنية، هذه حتعمل على تريح العضلات التناسلية أو العضلات الحوض بشكل كبير، هذه حتعمل على تخفيف انتفاخات اللي موجودة في الرجلين وتخفيف حدة الإمساك وحدة هاي المشاكل. نتمنى لكم الصحة والعافية، ديروا بالكم على حالكم وريحوا حالكم دائما قد ما تقدروا باتباع هذه الامور البسيطه. بدكم شغلات سريعه كمان، زيت الخروع اللي هو لا يهضم ولا يمتص، كويس كتير، تاخذوا لكم معلقتين ثلاثه مع الشوربات او مع السلطات. السمسم والطحينيه حكينا كويس كتير كزيوت. زيت الزيتون لحاله ملين، افضل الملينات. ما تعتمدوا على الملينات، هذه بتكون مرحلية، بدكم تحلوا الموضوع من أصله. الموضوع له دخل في الأعصاب، له دخل في العضلات، له دخل في حركة العضلات، هذه كلها نظام متكامل. فأنتوا بلشوا تحركوا، بلشوا اعملوا التمارين هذه، بلشوا تنشطوا حالكم، وهيك أنتوا بتخلصوا من المشكلة من أساسها، ما بتروحوا للحلول السريعة وما تعودوا حالكم على الحلول السريعة هذه. وحافظوا على الوجبات دائما، حطوا مبدأ السلطات في الموضوع. احنا لما ناخذ السلطة اللي هي الالياف الخشنة هذه المذابة بالماء او المذابة بالدهون، هذه بتعمل عملية تنظيفات داخلية لجدار القولون. هذه بتعمل عملية كيف الليفي لما بدنا نعمل الجلي او ننظف الصحون لازم يكون في سطح خشن. في نفس المبدأ هي الخضروات بتدخل على الجهاز الهضمي، بتعمل عملية تلييف داخلي، بس لازم نتبعها في المياه مع الليمون مع الخل مع الأملاح. هذه مرة بالأسبوع نعملها، اللي نعمل عملية تنظيفات. وإذا واحد عنده مشاكل كتير وهذه الأمور ما ساعدت، خذوا مبدأ المساج على المنطقة الباطنية،
هي حركات بسيطة فقط، تحطوا ايديكم وتحركوا تحركوا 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 تحركوا. هذا بحرك الامعاء، هذا بحرك القولون، هذا بيريح الاعصاب. اي واحد عنده قولون عصبي نفس المبدأ، فقط هي عملية اهتزازات وضغوطات وحركات على المنطقة الباطنية، وتضلكم نازلين لتحت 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 في هالحركات هذه. بعدين ممكن تعملوا حركات اهتزاز شوي شوي على المنطقة، هذا حيساعد كثير. اي طفل عنده مشاكل غازات، عنده مشاكل في الاخراج، بس حطوا شوية زيت زيتون واعملوا له مساج بشكل دائري على منطقة الامعاء ومنطقة الكولون. طوال الطفل هذا حيرتاح من الغازات ومن كل شيء ومن الامساك. فما بالكم في الكبار بالسن، ضروري يعملوا المساج هذا، يتحركوا. المشي هو عبارة عن مساج، والحركة والهرولة والقرفصاء، وهذا كله مساج تحريك للعضلات هذه. شكرا لكم، تحياتي. دكتور محمود السوس، علاج طبيعي.